كام حد تعرفيه اكتشف فجأة انه عنده مشكلة مرضية بقالها سنين وهو ما يعرفش عنها اي حاجة؟ سن 30 سن محوري جدا في الحفاظ على صحتك. في الفيديو ده هنتكلم مع بعض عن ايه هي اهم التحاليل والتشيك ابس او الكشوفات اللي المفروض انك تعمليها بشكل دوري اول ما تخشي مرحلة الثلاثينات عشان تطمني على صحتك، وعشان لو لا قدر الله في اي مشكلة نكتشفها بدري وعلاجها يبقى اسهل. من اهم الاختبارات او التشيك ابس اللي لازم تبتدي تعمليها بشكل دوري تقريبا كل 6 شهور اول ما تخشي سن الثلاثينات هو الكشف الدوري المبكر عن سرطان الثدي. والحقيقه ان الدوله عامله مجهودات كبيره جدا في المجال ده، وعامله حملات كتير جدا بتقوم بالكشف الدوري ده مجانا، وكمان هناك هيعلموكي ازاي تقدري تعملي الكشف ده لنفسك في البيت علشان تطمني دايما على صحتك، وعشان لو في اي مشكله لا قدر الله تقدري تعالجيها بسهوله وبسرعه. تاني حاجه مهم جدا تعرفيها وبنات كتير مننا بيتجاهلوها هي انك لو بتجيلك الدوره الشهريه مصحوبه بالام مبرحه، دي مش حاجه طبيعيه ابدا، ومش المفروض انك تسكتي عليها وتقضيها مسكنات وخلاص. لازم تتوجهي بشكل دوري لدكتور امراض نساء عشان تطمني ان انت لا قدر الله ما عندكيش تكيسات في المبايض او بطانه رحم مهاجره. ممكن تبقى حاجه بسيطه جدا جدا وتتعالج بسهوله. كمان من التحاليل مهم جدا ان احنا نعملها بشكل دوري كل 6 شهور هو تحليل فيتامين د وكمان تحليل فيرتين. المادتين دول مهمين جدا جدا في الجسم، ونقصانهم في الدم بيعمل مشاكل كتير جدا زي الاجهاد المستمر، الاكتئاب، تساقط في الشعر. فمهم جدا نعمل التحليل ده عشان نطمن على ان النسب مظبوطه. كمان مهم جدا ان احنا نعمل كل شهرين صورة دم كاملة، ودي حاجة بسيطة جدا علشان نطمن ان مفيش انيميا مفيش عدوى، وهيبان ده كله في صورة الدم الكاملة. كمان من الحاجات المهمة ان احنا كل شوية نروح نكشف عليها كل فترة من غير ما نستنى لغاية لما نحس فيها بألم او وجع هي العيون والاسنان، لان الاتنين دول مناطق حساسة جدا والمشاكل فيهم بتعمل ألم كبير قوي، فمش لازم نستنى لغاية لما تحصل مشكلة ونتألم قوي وبعدين نروح للدكتور. ممكن كل 6 شهور كل 5 شهور نروح كده نعمل تشيك اب ونطمن ان الدنيا تمام وما فيهاش مشاكل. كمان من التحاليل المهمة اللي لازم نعملها كل 6 شهور هو تحليل الكوليسترول في الدم عشان برضه نطمن ان مفيش فيه اي مشاكل. كمان احيانا بنعاني من شويه اعراض كده مش بنبقى عارفين ايه سببها، زي مثلا الصداع، الدوخه، عدم الاتزان. ده بيبقى احيانا كتير قوي بسبب ان الضغط الدم مش مظبوط او سكر الدم مش مظبوط، خصوصا لو انتي عندك تاريخ مرضي في العيله، واحنا طبعا في مصر تقريبا كل اهالينا بيتعالجوا من الضغط والسكر. عشان كده مهم ان احنا كل شهرين ننزل كده الصيدليه اللي جنبنا نقيس الضغط ونقيس السكر، حاجات بسيطه قوي هتطمنا ان ضغطنا وسكرنا مظبوطين. اخر حاجه ومن الحاجات المهمه قوي خصوصا لو انتي عندك تاريخ مرضي في العيله ان احنا كل شهرين كده ننزل الصيدليه نقيس ضغطنا ونقيس السكر بتاعنا عشان نطمن برضو ان الضغط مظبوط وان السكر مفيش فيه اي مشكله. نيجي بقى للتشالنج او التحدي الاسبوعي اللي بنعمله مع بعض كل اسبوع، والتحدي المره دي سهل قوي وهيخلينا كلنا نطمن على صحتنا بشكل عام. هو ان كلنا هنتوجه لاي معمل تحاليل جنبنا وهنعمل صوره دم كامله علشان نطمن على كل حاجه، على الانيميا، ان مفيش عدوى، كرات الدم الحمراء والبيضاء وكله تمام. كده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. لو عندك اي اسئله او اي مواضيع حابين نتكلم فيها سوا قوليلي في التعليقات.